سلام خاوتي، هذا الفيديو بعثوا لنا اليوم واحد في بومرداس. كي قلت لكم يستاهلوا الاعدام ما تقولوليش لا. تفرجوا الفيديو كيف راهو يلعب. هذا واقيلا راه في la drogue، معاه الدولة موراه. ليك شوف شحال واحد سي يقتلو، ليك كيفاه فايسي وسطهم. شوف المرأة هذه، هذاك بنادم. شوف السيد كيف ضرب له الطوموبيل، صارلك زاد رايح normal. في جماعة مبينين. الولاد يدورو normal خلاص. الفيديو هذا اليوم في سكيكدة، ان شاء الله normalement ان شاء الله نسدوه déjà، ان شاء الله يتهلاو فيه. بعث البقعة ما تطولش فيها الغيمة غير الشمس. الحل كما قلت، الحل الوحيد هو الإعدام مع الحيوانات، مكاش حل خلاف. صبرنا لكم فيديو خلاف اليوم. ليك صبر، شوف برك المرأة هذه، شوف سبحان الله. هادشي الفيديو الثاني تاع البغل هذا، خليكم تسمعوا. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير على خير. صبحنا اليوم على الواقع الكارثي هذه عواشر مع الخبيث هذا السراق هذا. c'est un vol de confiance صرا في ال dépôt تاع السبعة هذا في الخروج في لاصق الحياة. donc شغل profita من كان يشوف السلعة هذيك ولا دخل للبيرو، هز الصوارد، هز portable. من بعد بانت لي portable ما عجبوش ولا رجعو، بدا الصوارد la caisse اللي كاينه وداها. donc انا من هذا المنبر نقول خاوتي اللي يقدر يدلنا على يعني وجه واضح داك محطوط معنا، يقدر يدلنا على الشخص هذا، نخلي لكم الرقم اتصلوا بنا. وانت صاحبي اذا شفت الفيديو تاخذ برايي، شوف معايا مليح. اذا شفت الفيديو ولا صاحبي غير رجع الشي اللي ديتو، تاخذ برايي رجع الشي اللي ديتو عندك من الغدوه وربي يجيب الخير. يعني قلت لك عواشر تصبح على حاجة كيما هذه، يعني استغفر الله العظيم. donc خاوتي اللي عنده اي معلومة يتصل بنا على الرقم اللي خليه لكم، بارك الله فيكم. المهم خاوتي شفتوا الفيديو اللي تعرف على السيد، صبرنا نعطيكم وجهه برك. voilà هاو ال numéro يبان، عيطوا للسيد يتهلانا فيه. نزيد نعطيكم الفيديو الثالث. قلت كيما خاوتي الجبور هذا ينفع معاهم غير الاعدام، مكاش حل خلا، مكاش لا غالب. نعطيكم الفيديو الثالث. خاوتي الفيديو الثالث يبكي، جات تسرق مع وليدها. اتفرجوا معايا الفيديو. سلام، اللي يعرف هذه يوصل ال message هذايا. هذه سراقه وجات مع صاحبتها لابسه ال blanc مع وليدها، يديروا كاع وكدايا. l'essentiel واش ديتي من الحانوت تعاودي ترديه من الحد، ما ترديش من الحد راكي عند la police ان شاء الله وفي القضاء بيناتنا. سامحوني خاوتي نعاود لكم فيديو برك. شوفوا خاوتي، هيك راحت la caisse، رفدت دراهم ريحتها في جيبها وراحت. هيا اللي يعرفها يتهلانا فيها، والله ي contacter ال page برك. المهم خاوتي اللي ما حبش يتربى ربي وحنا في la chaîne هذه. هيا هذه تجميعات اليوم، ما تنساوش تخليو j'aime، خليو رايكم في التعليقات، نتلاقاو غدوة. كل يوم ندير لكم تجميعة هكذا، يغلط يلقى روحو هنا.